شوف الفرق بين مواطن جزائري ومواطن من جمهورية القبائل الشقيقة تجاه المملكة المغربية الشريفة. إلا بغيتي تكون جزائري خصك تتكلم هكا. انتصار حققته المغرب ديما في كرة القدم، كأنه كرة القدم هذه. احنا سبقنا وقلنا، احنا ديما نقولوا باللي كرة القدم راهي حقنة لتما في المغرب، لأنه أنا قلت واحد الكلام شهير وعمل ترند في العالم، قلت باللي كاين المروك وكاين المغرب يحتل المركز الثامن دوليا. دوليا في واش؟ في الاقتصاد ولا في عسكريا ولا سياسيا ولا في واش راك تهدر كي تقول انت يحتل المركز؟ شوفوا يا ناس في واش هو يحتل المركز الثامن في ترتيب الفيفا. انت كي تحتل، est-ce que انت كي تحتل المركز الثامن في الفيفا ولا المركز الاول، est-ce que هذا هو معيار قوة الدولة؟ علاش هادو السياسيين تاع النظام المخزن علاش يحبوا يستغبيوا الشعب المغربي؟ ديما يتكلموا فقط على كرة القدم والمركز تاع المتقدم في الفيفا وكذا. كما رانا نشوفوا الصورة أمامكم، شوفوا المنتخب الأمريكي في المركز 16، المنتخب الجزائري في المركز 29، المنتخب البلجيكي في المركز التاسع، المنتخب الألماني في المركز 22. est-ce que يعني هذه الدول ماهيش متطورة ولا؟ est-ce que نقدروا نقولوا حنايا أنه معيار، عفوا، الالماني العاشر حسب ما صحح لي المخرج، est-ce que نقدروا نقولوا انه كرة القدم هي المعيار الاساسي اللي نقيسوا بها يعني التطور تاعنا الاقتصادي ولا الثقافي ولا الاجتماعي؟ علاش ما تتكلمش انت على المراكز اللي تحتلها المغرب في الفقر؟ علاش ما تتكلمش على الأمية، على التعليم، على الصحة، على بزاف أمور اللي يعاني منها الشعب المغربي، البطالة؟ أعطينا المراكز. الشعب المغربي وش يهمه؟ يهمه أنه تتكلم له على هذه الأمور اللي يهموه، حياته اليومية، المدخول تاعو. البطالة أنهكته وزيد راكم تهجروا فيه من البيوت تاعو. جيت تتكلم لي تقول جيت تتكلم تما الناس يصفقوا لك، جماعتك تما جبتهم يصفقوا لك، ما نعرف شحال خلصتهم، ولا يجوا تقول لهم المغرب في المركز الثامن دوليا. كيفاش المغرب في المركز الثامن دوليا؟ وشنو في كرة القدم؟ وشنو دوليا وكذا؟ اللي يسمعك يقول باللي انت واش طلعتوا للقمر ولا كاش ما. الامريكا قوة عظمى، قوة عظمى في العالم، فهي في المركز 16. وإلا بغيتي تكون من جمهورية القبائل الشقيقة أكيد تكون كيما هاد السيد هذا، تفرج. زيد في الجزائر باش تكون قبايلي حر لازم تقول تحيا بومدين، تحيا شنقريحة، تحيا الجيش، تحيا القايد صالح، وتشتم المغرب وتشتم الملك. الملك jamais شتمنا، jamais هدر علينا، والنظام الجزائري هو اللي يشتم المغرب، القنوات الجزائرية هي اللي تشتم المغرب. المشاكل في الشمال افريقيا، في ال Grand Maghreb، بومدين اللي دارها، دار لهم حرب الرمال ودار لهم هذه البلد واسمها البوليزاريو ولا ما على باليش واش، الصحراء العربيه، ما على باليش. تسمى لعب حنا اللي بديناها. وزيد نزيد لك حاجه، هذاك الوقت وقت البكالوريا، الجزائر كي يروحوا les élèves يعقبوا الباك، الجزائر تقص الانترنت. ال monde راه في 2023، ال monde تاع انترنت 5G، غزو الفضاء، النازا، حنا يكوبيو الانترنت. مالي تقدر تستعمرك، مالي تقدر تستعمر الجزائر. انتم اللي تشوفوا عندنا جيش، عندنا ما عندناش العدس. الجيش ما نهضروش، ما عندناش العدس. اذا كنتي مغربي واول مرة كتشوف هذه القناه، دير معاك واحد الاشتراك ودير لايك للفيديو وشجعنا، شجع الفيديو ينتشر، والسلام عليكم.